المنافسة في Merch by Amazon. علاش كاينه المنافسه؟ لحقاش الناس كاملين كيتكبوا لبلاصه وحده، لطريقه وحده ديال الخدمه، لان الناس اللي كيشرحوا في يوتيوب كيشرحوا طريقه وحده وطريقه وحده فقط، كيشرحوش بزاف ديال القوالب ديال كيفاش تخدم في Merch by Amazon باش تدخل الفلوس للعاقه الصحيحه. في هذا الفيديو غادي نوريك واحد الطريقة وحده اخرى ديال الخدمة اللي ماشي كلشي كيتلاح ليها، اللي قلال ديال الناس كيخدموا بها، وغادي تدخل لكم الفلوس ديال بصح الخوت. واللي مازال حاصل في ال tier 10 غادي يهرب من السجن ديال ال tier 10 ان شاء الله. Imagine تخلي المنافسة كتشمش مع راسها، تقول لي عدنان كيفاش كيفاش كيفاش؟ تبع معايا وتصنت مزيان وطبق، غادي نوريك الطريقة ديال كيفاش تخرج من tier 10 باسرع ما كنتي كتصور. ولا ما كتدخلش الفلوس مزيان من Merch by Amazon، غادي نوريك كيفاش تضاعف الارباح ديالك. قبل ما نبداو الخوت، ديروا واحد like، اشتركوا في القناة باش نوريكم des stratégies اللي غادي يجعلكم تفوقوا على المنافسة ان شاء الله، باش كلشي يطحن باب هذاك الدولار. عندي لكم واحد السؤال: شنو هي واحد الحاجة اللي كلشي الناس كاملين اللي كتعرفهم كيهزوها في جيبهم دائما كل نهار؟ ماشي تنضحك، الجواب على هذا السؤال هذا مهم بالنسبة للاستراتيجية اللي غادي نهضر عليها اليوم. احنا غنرجعوا لها دابا شويه. اهم حاجة باش انك تغلب المنافسة هي خصك تفهم المنافسه. ولا قلت لكم 99% ديال الناس اللي كيبيعوا في Merch by Amazon في هذه الساعة ما كيفهموش المنافسة ديالهم وما كيعرفوش يستغلوا هذه الفرصة اللي غادي نهضر عليها دابا، لانهم ما غادين لهاش البال. والجميل في الامر هي هذا الشيء هذا اللي غنهضر عليه باين، ولكن ما كيديها فيه حتى شي واحد، مخبعه في وضوح النهار. نرجعوا لذاك الجواب على السؤال اللي طرحته قبيلات: شنو هو ال produit اللي كل شيء كيديه معاه كل نهار؟ كنظن باللي كلشي غادي يكون عارف الجواب ديال هذا السؤال هذا. السلاح السري اللي غادي يجعلك تفرع ال sales في Merch by Amazon هو ال phone cases. علاش؟ لان كلشي كيهز التليفون معاه. phone cases، داك الغلافات ديال التليفونات، واحد ال produit اللي evergreen، كيتباع على طول العام، ماشي غير accessoire، produit essentiel بالنسبة للاغلبيه ديال الناس، واحد ال produit ديال lifestyle اللي الناس كيبغيو يزوقوه، فهمتيني، كيبغيو تستيلاو به وداك الشيء هذا باش يبينوا ال personnalité ديالهم، statut ديالهم، et cetera et cetera. اهم حاجة في هذا الشيء هذا كامل، la demande عليه دائما طالعه. الا خرج شي تليفون جديد، الناس خاصهم يشريو phone case ليلو. الا خرج شي style جديد ولا شي ترند جديد، الناس خاصهم يشريو ال phone case ليلو، et cetera. وال concurrence في هاد ال niche هادي الخوت ولا هاد النوع ديال ال produit ناقصه بزاف، surtout فيما يتعلق بالديزاينات اللي كيتحطوا في ال phone cases عن طريق Merch by Amazon ولا des plateformes بحال هذا. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تستغلوا هذه الفرصة هذه اللي هي فرصة من ذهب واللي غادي تجعلكم تطلعوا ال business ديالكم بواحد الشكل رهيب. Alors دابا غادي نبارطاجي معكم l'écran ان شاء الله، وغادي نوريكم كيفاش تلقاو هاد ال phone cases هادو ولا هاد الديزاينات اللي كيتحطوا في ال phone cases اللي كيتباعوا مزيان في Merch by Amazon، واحسن من ذلك الديزاينات اللي يلاه تحطوا وبداو تيتباعوا مزيان، وهكا كنعرفوا بان عليهم la demande، عليهم الطلب مزيان. فانت ما عليك غير تهز داك الديزاينات هادوك، تانسبيرا منهم، دير شي design بحالو ولا ما احسن منه، ولا جيبهم شي بلاصة بحال Creative Fabrica ولا شي حاجة بحال هكا وحطوه نعم سيدي في Merch by Amazon. وانا غنوريكم كيفاش غادي تلقاو هاد الديزاينات هادو اللي كيتباعوا مزيان في Merch by Amazon. قضية ساهله ماهله الا تبعتي معايا من الاول حتى الاخر باش تفهم ال plan كامل كيفاش خدام. زيد اسيدي على بركة الله. Okay، احنا في Merch Dominator دابا. Normalement كنقلبوا على ال best sellers ديال التيشيرتات وداكشي هذاك. بزاف ديال الناس داخلين في التيشيرتات، الاكثرية ديال الناس كيخدموا غير على التيشيرتات. Alors حنا غادي نحاولوا نخدموا على شي حاجة واحدة اخرى، وهادشي اللي غادي نوريه لكم ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو هذا. Alors شنو كنديروا؟ كنخليو ال marketplace USA لان فيها المبيعات بزاف، هي اكبر marché في امازون كامل، وغادي نشونجيو ال produit، غادي نديرو phone case بحال هكا. ما كاينش شي software اللي كنعرف انايا كيدير ال phone cases وكيعطيك ال data اللي غادي يعطيها لك Merch by Amazon، تيقلب مع راسك. غادي نديرو واحد جوج ديال les filtres. ال filtre الاول هو غنسورتيو بال newest باش غادي نشوفوا ديزاينات ديال ال phone cases اللي يلاه تحطوا وبداو تيتباعوا. غادي نزيدو واحد الفلتر واحد اخر، الفلتر الثاني اللي هو الفلتر ديال ال BSR range. Okay، غادي ناكتيفيو هذا الفلتر هذا باش نشوفوا les produits ديال phone cases اللي فيهم BSR ما بين 1 و 200 الف. هادشي كيعني انهم تيبيعوا مزيان. Okay، غنشونجيو هذا ل 200 الف بحال هكا، غنبركو على ال search. اهلا وسهلا. دابا هاد الديزاينات هادو كاملين تيبيعوا مزيان. Okay، ويلا تحط، هو يلا تحط هذا le 28 juillet. دابا غنوريكم واحد ال plan اللي غادي تقدروا تسيفيو هذا الفلتر هذا بلا ما تبقاو تحمقوا راسكم. غادي نكريو فلتر جديد، غادي نبرك على هذه وغادي نجيو نكتب هنايا phone case ولا phone cases، غندير USA وغادي ندير newest باش نعقلوا على الفلتر ديالنا شنو هو. غادي نديرو minus 200 K ديال ال BSR، ياك؟ بحال هكا، save. دابا ملي غنسيليكسيونيو الفلتر ديالنا غادي يمشي ليه direct. ها انتم شوف، phone case USA newest below 200 K في ال BSR، وغادي يمشي ليه directement بحال هكا. بغيتي دير ال recherche بشي فلتر واحد اخر، بحال مثلا American T-shirt newest BSR قل من 300 الف، هو غادي يمشي ليه directement عاوتاني. بلانا هكا ما كتضيعوش الوقت. غنرجعوا للفلتر ديالنا ديال ال phone cases اللي عاد كرينا دابا. انا سيدي دابا اش غادي ندير؟ غادي ندوزو عليهم واحد بواحد، غادي نحيدو داكشي اللي copyright، بحال هذا باين ديال سبايدر مان، ما غاديش نخدمو عليه، اما الشيء الاخر كامل ناضي. step الاولى هي غادي نمشي لهاد ال bouton هادي وغادي نحط la souris فوق منها وغادي تبان لي هاد ال bouton هادي، غنبرك عليها، نبرك على open in product search، غادي يفتح لك ال titre في ال product search، و déjà مسيليكسيونيا product phone case بحال هكا. غادي نحيدو هاد اللعيبة هادي، داك الشيء اللي ما محتاجينوش نحيدوه، وغادي نخليو غير هاد اللعيبه. نبركو على ال search. المنافسه، جوج ديال les résultats، واحد كيبيع وواحد ما كيبيعش. الا دخلتي وحطيتي جوج ديال ال phone cases مع هذا، هي ولات عندك 50% ديال ال market share. شي ال plan كي داير. اجي نشوفوا هذا بنفس الطريقه، 687 ديال les résultats. ها المبيعات اخي، تيبيع هادشي، تيبيع، وهذا الشيء فيه بزاف ديال الصابنيشات، تقدر تلقى صابنيشات اللي مخبعين. اجي نشوفوا هذا، ستة ديال les résultats، ها هو تيبيع شتي. شوفوا هذا jellyfish، هذا باين مصوب غير بال AI، هذا تقدر تصوبو غير ب Midjourney ولا ليوناردو ولا شي واحد من ال AI tools. 333 ديال les résultats، واش كيبيع هادشي؟ انت شوف معايا، هادو كاملين باينين مصوبين غير بال AI، بزاف منهم مصوبين بال AI، شي وحدين تقدر تلقاهم في Creative Fabrica ولا جوجل ولا. المهم imaginer مع راسك انت دام هادشي وتيبيع. قلنا هادي ديال سبايدر مان بعد منها، هادي cat كتقرا كتاب، 671 ديال les résultats، ها هو هادشي تيبيع الخوت، شوفوا معايا، ها هو تيبيع تيبيع اخي. غنشوفوا هذا، ثلاثة ديال les résultats، بثلاثة بهم تيبيع. اش غنقول؟ منافسه خوت، كنوريكم داك الشيء وحق رب العلي العظيم الا داك الشيء اللي خدام هو اللي تنوريه لكم، ربي اللي عالم. mais كاين اللي ما كيقدروش هذا الشيء هذا، c'est dommage، لان عندهم ال mindset ديالهم ماشي ديال الخدمه، ال mindset ديالهم غير ديال هي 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 هي، هي. اجي نضحك، اجي نطلعها على هذا بنادم هذا، اجي نكتب تخربيقه في ال commentaire. mais ربي عالم النية ديالنا، راه vraiment تنبغيو نعطيكم داكشي اللي خدام، واللي خدام راه تيخدم، اللي ما باغيش يخدم راه غير كيتفلى مع راسو، واللي خدام راه تيقيل يصيفط لنا في les messages في واتساب ويورينا ال numbers ديالو، كنبارطاجيو داك ال numbers هادو. تيبقى فيا الحال، والله الا لا تيبقى فيا الحال. علاش؟ تنشوف الناس تيضيعوا الشباب ديالهم في التخربيق، في الخوا الخاوي، فكي كي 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 كي. اش غيدير الانسان؟ نهي نهيه ولا ما سير وخليه. بزاف الناس تيقول لي عدنان لاش انت كديها في هاد الناس هادو؟ كتجيني الغيرة عليهم اصاحبي، والله العظيم، واخا كنشوفهم تايهين تايهين، mais خاص داك بنادم اللي غادي يقول له حباس اصاحبي، اش كدير؟ اش كدير؟ رجع، اجي ترجع، اجي ترجع، بقاش غادي تايه في داك التخربيق ديالك، اجي كاين واحد الطريق واحد اخر. كل كيفاش كيشوف في الحياه، في المسائل وكذا. المهم نكملوا الدرس ديالنا. ها انت، واحد اخر نقلبوا عليه، 206 ديال les résultats. شوف داك ال BSR كي داير، ناقص شي كيطيح ال BSR. غتقول لي سير ليا ال page الثالثه، واخا اخي حنا غنمشيو لل page الثالثه. شي 206 les résultats، صافي نزيد. اجي نشوفوا هذا، ها انت، 537 les résultats. شو داك ال BSR كي داير، ناضي، شحال طايح، وفيه بزاف ديال الصابنيشات. ها واحد ال sub-niche، ها انتم شوف معايا، ها هو نفس ال sub-niche حتى هو بايع. كتشوفوا معايا، خصكم تقلقلوا تاناليزيو الخوت، ها كنحاول نعلمكم l'analyse. ها انتم، ها واحد ال sub-niche واحد اخر، اجي نشوفوا هذا، ها انا اخي 28 ديال les résultats، ها كيبيع هادشي شتي. زيد نشوفوا هذا anime girl، و anime girl راه ما مصابنيش، ياش تقدر تزيد تصابنيشي عليها، 202 ديال les résultats. كيبيع هادشي ولا لا؟ انت شي المبيعات مازال، تزيد تصابنيشي في هادشي هذا، مزيان. زيد، هذه كتضحك، fart sniffer، حاشاكم، تيشم الحزاق هذا. اجي نشوفوا هادشي واش تيبيع ولا لا، 15 les résultats. ها انت شو المبيعات، ها انت شوف هذا 57,000 في ال BSR، كاين غير 15 les résultats. المهم ما عندي ما نقول الخوت، راه ربي اللي عالم وصافي. انتم كتشوفوا بعينيكم، كاين اللي كيفهم، كاين اللي ما كيفهمش، كاين اللي كيقول كذوب كذوب كذوب. اجي نشوفوا هذا، 13 ديال les résultats، غير واحد كيبيع. المهم 13 les résultats، داكشي ناقص بزاف. اجي نشوفوا هذا، 37 ديال les résultats. شو البيع؟ انت شوف البيع اخي، يمكنش. اجي نشوفوا هذا Mexican folk art، فيه 29 ديال. ديال les résultats. شوف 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 البيع اخي، شوف اصاحبي البيع، ما يمكنش ما يمكنش. شو هادو شحال كيبيعوا؟ شوف هادو سميتهم Retro Flowers، انت Retro Floral، 325 ديال les résultats. شوف معايا المبيعات، ها المبيعات اخ، انت ال page الاولى كاملة عامرة مبيعات. هذيك كانت ال page الثالثة كاع، ماشي ال page الاولى. اجي نمشيو لل page الاولى، ها ال page الاولى، شوف شوف شوف، ها انت 86 K، 75 K، 93 K، 86 K ديال ال BSR، 57 K ديال ال BSR. شتي البيعة خاي، اش بان لكم؟ هي اللي ما بغاش، والله العلي العظيم الا هي اللي ما بغاش. باش تعرفوا شحال تيبيع هادشي، انت 99، 136، 29. اللي في tier 10 يخرج من tier 10، اللي ما كيبيعش مزيان يولي كيبيع مزيان باذن الله. واللي بغى ياخذ هاد المعلومات هادو قبل من الناس الاخرين، دخل ل Merch Dominator. انا خليت لكم ال coupon code 50% off ديال launch. راه ما بقى والو وغادي نسدوه ان شاء الله، لان ما بقى والو لل Q4. واللي تسجل دابا غادي يبقى ليه ال coupon code مدى الحياة ان شاء الله، مادام انه مشترك. غادي تبيستيو ال coupon code هنايا وغادي تبركوا على apply، غادي يولي لكم غير 24 دولار ونص. راه 24 دولار ونص في الشهر والو بالنسبة لشحال ديال الفلوس غتقدروا تدخلوا من المبيعات اللي غادي تجيبوا من Merch by Amazon. هذا الشيء الا عرفتوا تتبعوا الطريقة الصحيحة اللي كنشرح لكم، okay. هذا الشيء راه ما غطيحش عليه غير هكاك، راه خاصك تستعمل tool اللي غادي يجبد لك داك الشيء من الداخلاني ديال امازون، فهمتيني؟ وبوحدك ما غاديش تقدر دير داك الشيء، لان داك الشيء كياخذ وقت بزاف. واش انت غتسكاني الاف ديال les pages؟ c'est impossible. شحال من page غتقدر تسكانيها كل نهار؟ سول راسك. ولا بغيتي تاخذ احسن deal اللي هو ال deal ديال العام، فاش غادي ناكتيفيو هذه غادي تولي ديال العام، غتجيك القضية ب 245 دولار في العام، تقريبا داك 20 دولار في الشهر. راه والو بالنسبة لشنو كيعطيك هاد ال tool هذا. الخوت، قلبوا في tools كاملين، شوفوا واش كاين شي tool اللي كيجمع لك كلشي في بلاصة وحده والطريقة سهلة ديال الخدمه، وحتى ال data اللي كيعطيك Merch Dominator ما غاديش تلقاها في شي tool واحد اخر، فهمتي؟ باجماع الجميع، سيروا قلبوا وجيبوا لي شي tool اللي كيعطيك هادشي هذا كامل وحسن من Merch Dominator من ناحية la valeur ومن ناحية ال prix، okay؟ prix مع la valeur. الا جبتي لي شي tool واعر عليه من هاد النواحي هادو كاملين، اجي نعطيه لك بلا فلوس. صافي، متفقين؟ سير سيدي على بركة الله. بالنسبة للناس اللي محتاجين compte ديال Merch by Amazon ولا كيعرفوا شي واحد اللي محتاجو، راه كنبيعوا les comptes ويوصلوكم في ظرف 24 ساعة ان شاء الله. تقدروا تشريو ال compte direct من ال site ديالنا اللي غنخلي لكم من تحت في ال description، ولا كاين طرق اخرى ديال الدفع. اتصلوا بينا ان شاء الله وقولوا لنا الطريقة المفضلة ديالكم ديال الدفع ونقول لكم شنو ديروا. وبالنسبة للناس اللي باغيين يتعلموا Merch by Amazon من A حتى ل Z، راه عندنا les formations ديال Merch by Amazon، هانا غنخلي لكم ال lien تحت ان شاء الله. واللي بغى هديه ديال 200 نيشات خدامين مزيان، هانا غنخلي لكم ال lien تحت. واللي ما عندوش الوقت باش يقلب على النيشات ولا ما كيعرفش كيفاش يقلب، راه عندنا ال service ديال النيشات، غنخلي لكم ال lien حتى هو لتحت. المهم، عجبكم هذا الفيديو ديروا واحد ال like، اشتركوا في القناة باش تعلموا الطريقة ديال الخدمة الصحيحة ان شاء الله وتدخلوا الفلوس باذن الله. ضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الفيديوهات كيف ما نطلعهم. بارطاجيو مع خوتكم باش كلشي يستافد. خليوا لي تعاليق ولا اسئلة لتحت في ال comments ان شاء الله. ولا بغيتوا تعلموا كيفاش تخدموا في ال print on demand، تفرجوا في هذا الفيديو هذا. نشوفكم فيديو الجاي ان شاء الله.